مهدي الشيعة يلطف بهم وينظر إليهم ويطلبون منه العناية الخاصة، وكأن هؤلاء المعممين يجلسون أولا في الكنائس يستمعون إلى القساوسة وما يقولونه في المسيح عليه السلام، ويأتون يطبقون هذا الكلام في الحسينيات. مولاي يا صاحب الزمان، حبا لك ولجدتك الزهراء كل ما عندي من الثواب أقاسمه لمن حضر في هذه المجالس، لكن مولاي ألا تقاسمنا شيء من ثوابك؟ يعني أنت تنظر إلينا وتلطف بنا لكن نحتاج إلى عناية خاصة. يعني أنت تنظر إلينا وتلطف بنا لكن نحتاج إلى عناية خاصة. ينظر إليكم ويلطف بكم وتطلبون منه العناية الخاصة. الله يقول: الله لطيف بعباده إن ربي لطيف لما يشاء. فهل اللطف والعناية والمعية الخاصة تطلب من الله أم تطلب من هارب من 1200 عام عمائم مزيفة؟